يمان يمان يمان. اسمع اسمع حسام، اسمع شوي. شكرا. اسمع. شو تفضل. وحياة عيونك. نور يا رضا. انا لو وحياة عيونك انا لو ربحت هالجولة ربحت عليك وعلى يمان. لا بيطلع لك انت على الصدام، انت واللي بده يدعمك يا زلمة، مالك؟ انا واللي بده انا واللي بده يدعمني، اللي بده يدعمك اللي لساتني ما بعرف. يمان النجار. إيه؟ وعم تخليه يجحفل لك باخر ثانية، شو هالبطولة هي؟ ليش بطولة؟ هذا حبيبي هذا تيك توك حبيبي، انت مش قاعد على مسرح. لا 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 مو مسرح حبيبي، بس يمان النجار. ايه شو ماله الزلمة؟ لحظة لحظة لحظة، صلي على النبي. جيبوا جيبوا لك، جيبوا انت وياه علي، جيبوا. لا لا حول الله، بدي شخصنها. صلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. هلا نظام تيك توك، انت لما بتصرف اللي عندك وبتبعثه لحدا انت خسران، لانه التيك توك باخذ 70%. ما بيصير يعني، ما بيصير يعني فهمني. YouTuber انتبه، ما بيصير واحد مثل يمان يدعمك إلك. طب هذا حر ماله، حر ماله، هذا الزلمة حر. ما بيصير، الزلمة مطنوخ، ما يقدر يشوف حسام اللباد عم يغني وما يدعمه يا حبيبي. لا لا، اطلع برا يا بابا. مراجلك بمراجلك بتاخده. شلون يعني مراجلي؟ يعني منين يعني اجيب لك؟ مراجلك في ازلم، في ازلم من هيك زلمة بده يدعمني، منين بدنا نجيب؟ على راسي، هو على راسي يعني الزلمة على راسي. لك انا عم اقول لك الزلمة على راسي. طب شو اقول له؟ لا يدعمني يعني؟ مو تقول له انا نبهتك. شو ابو سعد الله وديع الشيخ. طب خلي سعد الله يجي شو اسمه وديع الشيخ يدعمك، رفيق انت وياه ما يدعمك. انا ما بخلي، انا ما بخلي ابو سعد الله يدعمني. انا ليش؟ في عندي محبين، وانا في اتفاق من الاول. طب يمان محب، يمان محب يا حبيبي، والله العظيم محب، والله العظيم. شوي. في اتفاق، والعالم عم يكتبوا لي، المتابعين عندي عم يكتبوا لي انه انت اتفقت معه انه ما حدا يدعمه هيك، انت خسران. لا اله الا الله. انت لاخر ثانية. يمان رايتك جبل الشيخ يا حبيبي، وك شكرا. ما هو دعمني، وك مصاري هاي يا حسام، مصاري. شكرا يمان. وك شو اسوي لك؟